سلام سلام البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة. نبداو la vidéo تاعنا بالصلاة والسلام على خير الانام سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. كي راكم البنات؟ كي راهم ما عز عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير يا ربي. جيتكم اليوم بطلبيه واحدة اخرى من تيمو للبنات اللي يعني داروا طلبية جماعية. راني شغل لايم لهم كامل هكا وندير لهم طلبية جماعية، بما انه السلة obligé علينا نعمروها 600 الف الفوق. سما كاين اللي الغالب تعجبها حاجة وما تقدرش يعني باش تشري كامل حاجة تاع 600 الف، تقول لك ندير هكا طلبية جماعية، وطبعا رايحة توصل لعندي. كما فهمتكم المرة اللي فاتت، الطلبيات الجماعية يوصلوا عندي، ومن بعد انايا اللي كانوا قراب لهنا في سيدي ورياش يجوا يديو صوالحهم، اللي كانوا في الرمشي راني نوصل لهم، واللي البلايص الاخرين يبغوا يجوا عندي للرمشي مرحبا بكم. يعني أنا نتفاهم معاكم للنهار اللي انا نكون طالعه فيه، نقول لكم بلي هذا النهار راني طالعه، ارواحوا نتلاقاو وتديو صوالحكم، واللي ما تقدرش نبعث لها مع شركة التوصيل. يعني حتى انايا ما عنديش توصيل، يعني شخصيا انايا نروح للحنايه ولا نروح لتلمسان ولا في البيس ولا ما نقدرش، عليها يا نتلاقاو في الرمشي ولا نبعث لكم مع شركة ياليدين، وطبعا دفع مسبق لأنه ما عنديش دفع عند الاستلام، الله غالب. كما toujours نفهمهم باللي شركة التوصيل بعيدة عليا، راها كاع في إمامة، راها مجيت المسجد عالي، شتو البلاصة وين جاية، وأنا الله غالب ما عنديش السيارة اللي باش نعاود نولي نطلع حتى الإمامة ونعاود نولي نروح كل خطرة récupérer دراهم، الله غالب حنا رانا غير حشيشة طالبة معيشة. يعني الله غالب، يعني الطلبيات حنا ما راش عندنا واحد الطلبيات اللي كبار اللي زعما ندخلوا بالملايين وكاع اللي زعما باش نديروا هذيك الدفع عند الاستلام. انا لو كان جات الشركة تاع اللي راها في الرمشي هي من 8000 دراهم عادي، عادي يعني كي نطلع للرمشي هكا récupérer دراهمي عادي، 100000، 200، 300 على حساب الحاجة اللي تكون كاينه، معليش كيما نضرب دوره هكا للرمشي نمشي récupérer دراهمي. بصح كي بعيدة عليا الله غالب. هذه هي البنات. المهم ما كثروش الهضرة، هادو طلبية سما وحده جبتها لوحده من سيدي ورياش. هذاك اللي صح، هذاك الكحل جبته ليا ثلاثة باش ثلاثة مع بعض، هادوك والله ماني عاقلة على ال prix. جبتهم، نسيهم كما شفتوا سيتهم جات علامة. هذاك ال porte-clés تاني جبته ليا، ال sac الاول هذاك جبته لها ب100 mille. شوفوا هاد الاسعار اللي جبتهم دروك ما راهمش كاينين، زادوا هادو. شوفوا هادي السيمانة وانايا ندور تما في تيمو، الاسعار زادوا، وسقسيت اللي مداري يجيبوا قالوا لي الاسعار في الصيف تزيد بزاف. سما داروها لي هذه في بالي، الخطرة الجاية هكا كي نبغي، parce que انا تاني راني نشري صوالح يعني ونعاود لهم البيع الحاجات اللي يفيدوني، يعني كيما ماكياج كيما هكا les sacs اللي نعرفهم باللي في الحوانيت prix تاعهم وانا نشريهم prix ناقص، وكي يعني وكي نعاود لهم البيع نلقى الفايدة نتاعي. هذه هي البنات. هذاك ال sac زوج جبته لها ب140. هاد تاني هاد السلسلة جاية شابه بزاف، جاي اللون تاعها تاع ذهب، والله جاي اللون تاعها تاع ذهب. بصح دوك نولي نسقسيها نشوف، يعني هي راه عاد كي دات صوالحها غير هاد السيمانة، درك من بعد نولي نسقسيها ونشوف est-ce que هاد السلسلة حالت ما حالتش، parce que la couleur تاعها نعاود لي جبت السلسلة واحدة اخرى بصح ماشي في هاد ال modèle، la couleur تاعها ماشي حتى لتما، بصح هادي la couleur تاعها شابه بزاف تحس بيها ذهب. انا عليها مانيش باغية زعما نجيب هكا l'acier، نخاف يحول ولا، عليها راني سما نشوف لي هكا تبغي ت commander ولا، ومن بعد نولي نسقسيها est-ce que يكحالو ولا يحولو ولا. المهم جبت لها تاني هاد les pinceaux، فيها وقيله 12 pinceaux، وراه كاين واحد الموديل تاع les pinceaux اللي راهم متبعيني في الانستغرام وفي الفيسبوك، راه كاين واحد الموديل للبيع. راني دايرته ب75,000 نتاع اللي يجيك شغل الاخر تاع هذا كيما تاع الزاج لتحت. المهم فيه تاني 10، واللي تبغي تكوموندي مرحبا بها، سواء في الانستغرام سامر كوليكشن ويدنج راني غير انايا، والفيسبوك الباجة الكبيرة سامر امر راني تاني غير انايا. باجة كبيرة فيها ألف مية ألف مية وثلاثة وأربعين ألف 143 K سمر امر. جبت لها تاني هاد ال bracelet ولا gourmette مع الخاتم تاعه، تاني la couleur تاعه تاني تبان شابه، مع الخاتم هكا يجي شباب. انايا ما قدرتش يعني درت هذا صح غير في صبعي الصغير هكا باش تشوفوه، وهذاك ال bracelet ما قدرتش نديره parce que يدي راهم مفخفخين وهي يديها غير قيوقين، ما بغيتش نعرضه ولا يعني انا هاد الصوالح ما نبغيش نخرب فيهم parce que صوالح تاع الناس، فهمتوني، صوالح تاع الناس ما نبغيش نخرب في الصوالح هكا. سما حتى هي في الحق عجبوها صوالح راه داتهم، وهاد ال colis راه وصلني هادي شحال، وغير الغالب الوقت ما كانش باش نصور، باش ندير المونتاج. التصوير راني نصور، بصح المونتاج باش نحط في الفيسبوك، باش نقابل la page تاع الفيسبوك، الله غالب. اللي هنايا تاني كانت كوموندات هاد ال pochette، هاد ال pochette تاني جاية جاي شغل في الدم، ونشوفوا الشكل تاعها كيفاش جاي داير. وتاني هادي بالسلسلة راها كوموندات عليا واحدة اخرى اللي متبعيني في الفيسبوك ولا انستغرام، راني حطيتها جاية في القهوي وجاية شغل انا كنت حسبتها قرن، لا هي جاية شغل جلد، جاية جلد في القهوي. Les prix تاعهم هادو راهم في الحوانيت 350، les prix في تيمو راهم من 220 وطلع، على حساب les promotions، فهمتوني. كاين même هادوك les joues doré argent في ال noir، المرة اللي فاتت لقيتهم ما بين 230 230 وكاين 300. هذه هي. هادو يجوا مع يعني les robes de soirée، يجوا مع يجوا هكا العرايسات، كاين اللي تبغي ديرها parce que كاين قلت لكم في ال argent في ال doré. المهم هادو هما الحوايج اللي جبتهم. اللي تبغي تكوموندي مرحبا بها، تتواصل معايا في الفيسبوك، ولا تبغي تشوف الحوايج تكون ناشطة بزاف في الفيسبوك ماشي في الانستغرام. ومرحبا بكم، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.